اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا يزال الكلام فيما سجله سماحة الشيخ الوحيد حفظه الله تعالى على الإنجيل فيما حرفوه من الكلام ونسبوا ذلك إلى الله عز وجل. وصلنا إلى الملاحظة الخامسة. ادعى النصارى أن عيسى عليه السلام ابن الله تعالى، وهذه دعواهم اللي دينهم قائم عليها والعياذ بالله. وقد رد القرآن قولهم فقال ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. يعني يحتاجان، والله غني ما يحتاج. نعم الله. كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. وضحنا لهم بأن عيسى ابن مريم عبد من عباد الله، لأنه ماذا؟ أول شيء هو متولد ابن مريم، ما المسيح ابن مريم يعني له أم. نعم، إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، وهذا كلام الله عز وجل. يعني لو كان عيسى ابن مريم والعياذ بالله كما يدعون ابن الله عز وجل، الله عز وجل ما بيخاف بيقول عيسى ابن مريم ابن الله، لكن الله عز وجل نفى، قال ما المسيح ابن مريم إلا رسول عبد من عبادنا كما اصطفينا من قبله رسل اصطفينا قد خلت من قبله الرسل. حال الرسل من قبله. وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام، محتاجان إلى أكل الطعام، أنهما مخلوقان أمام الله عز وجل غني مطلق. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. وقوله تعالى يأكلان الطعام إشارة إلى أنهما موجودان محتاجان إلى طعام، والمحتاج إلى طعام يهضمه ويدفع فضلاته لا يمكن أن يكون معبودا. هذا ما يقدر انه يستغنى نفسه انه يمتنع عن الطعام، شلون يدفع غيره عنه؟ هو محتاج الى طعام ويهضمه ويخرج فضلاته، هذا يعبد؟ حاشا لله ان يكون كذلك. فيعتقد النصارى ان عيسى عليه السلام كان كلمة الله تعالى، وأن هذه الكلمة جاءت إلى الدنيا وصارت إنسانا من جسم ولحم ودم، ثم تجسدت في لحم أتباعه ودمائهم، وأن أول معجزة قام بها المسيح أنه حول الماء. شوف حتى اللي يدعون بأنه ابن الله عز وجل سبحانه وتعالى عن ذلك ما سلم منهم. ثم يقول وأن أول معجزة قام بها المسيح أنه حول الماء في حفل عرس في قانا إلى خمر وسقاه الحاضرين. هذه معجزة هذا عيسى ابن مريم أول، هم يقولون هالشكل أن أول معجزة جاء بها. شنو المعجزة؟ قالوا الماء حوله إلى خمر. هذه معجزة، حول الماء إلى خمر في عرس وسقاه الحاضرين. قالوا اشربوا من هذه المعجزة. نعم، هو يعني صنع الخمر يحتاج إلى معجزة على كل حال. وسقاه الحاضرين. فأي عقل يقبل أن الذي جاء ليكمل عقول الناس ويعلمهم الحكمة يأتي بمعجزة من أجل أن يسكر الناس ويذهب عقولهم؟
ومع أي منطق ينسجم هذا الكلام. جيم، يعتقد النصارى أن عيسى هو الله تعالى. أول قالوا ابن الله، بعدين كلمة الله اللي جاءت إلى الدنيا وصارت في رحم مريم وتحولت إلى لحم ودم. الآن ماذا تربوا في الادعاء؟ قالوا هو الله. يعتقد النصارى أن عيسى هو الله تعالى، وفي نفس الوقت يعتقدون أنه من نسل نبي الله داود. شلون تجتمع هذه؟ ويوصلون نسبه إلى زوجة داود التي زعموا أنها كانت ذات زوج، وأن نبي الله داود زنى بها والعياذ بالله. ثم لما قتل زوجها جاء بها إلى بيته وولدت له أولاده. يعني هذه اللي ينتسب إليها عيسى ابن مريم كانت زوجة لزوج آخر غير داود، والعياذ بالله يزعمونهم أنه زنى بها ومات زوجها فجاء بها إلى داره فولدت له أولاده. وخلاصة القصة كما في سفر صموئيل الإصحاح 11 أن أوريا كان قائدا عند داود، وكان عنده امرأة جميلة. هذه طبعا موجودة. المأمون اللامأمون يسأل الإمام الرضا عليه السلام عن ذلك. شوف كيف أن أذكار هؤلاء متأثرة بما في إنجيل النصارى، فيسأل الإمام الرضا عن عصمة الأنبياء فيجيب له هذه القصة. الإمام الرضا عليه السلام نزه داود كما نزهه الله من هذه الاتهامات الباطلة. أوريا كان قائلا عند داود وكان عنده امرأة جميلة فعشقها داود وأرسل زوجها إلى الحرب وعرضه للقتل ليتخلص منه. هذا إنسان عادي عنده درجة من تقوى الله عز وجل ما يسوي هالسواد. شلون نبي من أنبياء الله جل وعلا؟ وعرضه للقتل ليتخلص منه وزنى بزوجته في غيابه فقتل أوريا وجاء داود بزوجته إلى بيته. أما القرآن فنزه الله تعالى عن هذه الأوهام وصحح الاعتقاد بنبي الله عيسى عن تفريط الذين اتهموه بأنه ابن زنا والعياذ بالله، وإفراط الذين زعموا أنه ابن الله تعالى. فقال واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. شوف هدى القرآن، شوف هذه الآيات كيف في بلاغتها وفي فصاحتها وفي زجرها. نعم، هذا كتاب الهداية، هذا الذي يضع الأمور في موضعها، لا إفراط ولا تفريط. وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقر عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. ما أكو كتاب عرض قضايا الأنبياء كما عرض
القصص كما أخبر الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وآله. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. شوف التفريط. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. شوف كيف اتهموها والعياذ بالله. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. شوف كيف أن هذه الآيات بينت بأن عيسى ابن مريم عبد من عباد الله عز وجل. ليش؟ لأنه هو يقول نعم قال إني عبد الله ويقول ما قال أنا ابن الله. يعني يعقوب يقول أنا ابن الله قال إني عبد الله آتاني الكتاب. ولا يقدروا النصارى ما يقدروا يكذبوا هذه الآية. ما يقدروا يقولوا هذا مو صحيح إن عيسى ابن مريم قال أنا ابن الله. يلا خذهم لأن القرآن يتعداهم. تعالوا هذا القرآن يتعداكم. تقدروا تقولوا بأن ما في القرآن غير صحيح. عيسى ابن مريم ما قال إني عبد الله قال ابن الله. ما يقدروا يقولوا ذلك. هذه معجزة القرآن الكريم أنه يتحداهم. ما يقدروا أن يأتوا بمثله ولا يتمكنوا أن ينقضوا. ما يقدروا يقولوا لا هذا مو صحيح. ونزه داود عليه السلام عن هذه الافتراءات وقال في شأنه يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض. وقال لنبينا صلى الله عليه وآله اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. يعني هذه التهام وهذه الأكاذيب اللي تنصب للأنبياء أنت يا رسول الله هو أول واحد. ترى قبلك الأنبياء اتهموا ونصبت فيهم أكاذيب وقيل فيهم فأنت أيضا مالك اصبر على ما يقولون. ونكتفي بهذه النماذج من الهداية القرآنية في معرفة الله تعالى ومقام أنبيائه عليهم السلام. بعد ذلك نماذج من تعليم أو من تعاليم القرآن في سعادة الإنسان. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين والفاتحة تسبقها صلوات. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد.